بالأول تجوزها لأنها مرت خيو الله يرحمه. شو جاهزة؟ لوين؟ رح وصلها الطريق على الجامعة. بس لو بتشوفي هلا قديش مغروم فيها. أنا شو عاملة لاستاهل واحد مثلك؟ أنا عايشة على كوكب أمي. ليكي وليكي ما فينا خبرك من كوكب. أنت صايرة كثير بلا أدب. ميرسي على هالورود الحلوين اللي بعتهم. أنا ما بعت ورد. بلا سألتك سيف، يعني إذا مش أنت بعتهم مين بده يكون بعتهم؟ بلحظة شو صار؟ خنق. يوميا 8:45 المساء على ال MTV.